هاد الايام وشنو في راس الشباب؟ كان بزاف الحوايج في راسي. الفن. الرقص. العلاقات الشخصية. حتى جيمناستيك. كل شيء إلا هموم القشرة، على خاطر نستعمل Head and Shoulders. رائع.